السلام عليكم الاخوان، مرحبا بكم كاملين في قناة عقارات ياسين. فيديو جديد مع عقار جديد، فيرما اللي كتميز بواحد الموقع جد ممتاز واستراتيجي. في الفيديو ديال اليوم قريبه لمدينة الدار البيضاء تقريبا 45 كيلومتر وعلى مدينة بن سليمان. الفيرما جات في نواحي مدينة بن سليمان على الكودرون، كما كنشوفوا الكودرون الكبير. هذه هي الفيرما ديالنا دايرة بالصور. Voilà les limites ديالها، هادو هما الحدود. المساحة الاجمالية ديالها 8676 متر، ولكن كنسطروها الاخوان على النقطة ديال ان كلشي داخل ال titre، الدار بالرخصة، مبنية بالرخصة، كلشي داخل ال titre بلا mise à jour. جميع المباني كاملة مذكورة في شهادة الملكية. فيها hangar clôturé. فكما قلنا كنأكد مسجله محفظة، كلشي داخل la mise à jour. ال château ديال الماء كما كنشوفوا. الفيرما مشجره مزيان، فيها بعض اشجار الزيتون من مورا الفيلا، بالاضافة الى بعض الغرس في الدخلة هنايا كما كنشوفوا. الهونغار هو هذا ما كاملش. فاي حاجة قريبه ليك، قريبه للمحلات التجارية. كاين البير، الماء موجود. كنلقاو هنايا مورا الفيلا الباقي ديال الارض كاملة مغروس فيها اشجار ديال الزيتون. غادي نحاولوا نشوفوا المحيط الخارجي كامل ديال الفيرما، من بعد ندخلوا للدار اللي دايز ليها الضو، الماء ديال l'ONEP، كلشي مقاد. نحاول نوريكم الهونغار من الداخل، تشوفوا الاشغال اللي باقا ليه وشنو مديور. الشاطو، هذه هي الحدود الجانبية. الارض ديال هاد العقار الاخوان مربعه بالشكل اللي جد ممتاز ومطلوب. فالاخوان الجودة ديال التصوير طايحة شوية، ففقط الاجواء الاحوال ديال الجو ما كانش مساعدة وكان الريح قوي. كما كنشوفوا اشجار الزيتون اللي شاده لينا هاد المساحة كاملة مور الفيلا. Voilà الفيلا من اللوريه هادي. نمشيو الان مباشرة نشوفوا الفيلا من الداخل. بالنسبة للثمن الاخوان 190 مليون، ثمن قابل للنقاش. فالتذكير كما قلنا على الكودرون راكم كما شفتوا في الفيديو، المساحة 8676 متر، titre foncier بلا mise à jour، فيها فيلا على deux niveaux، باقا gros œuvre، hangar ما كاملش، الفيرما كاملة clôturée، مسجله محفظه، كلشي داخل ال titre. Voilà هذه الاطلاله من الفوق. هذا السطح، واحد البيت كاين الفوق. غادي نهبطوا الان للدار. Voilà مباشرة بعد الدخلة كنلقاو الصالون على اليمين. اللي هو هذا. فالاخوان تقريبا على مدينة بن سليمان 20 كيلومتر. فكما قلنا على الكودرون قريبه كذلك في الطريق ديال مدينة الدار البيضاء. المساحة 8676، ثمن 190 مليون، ثمن قابل للنقاش، مسجله محفظة، كلشي داخل ال titre. فبالنسبه للناس اللي مهتمة ما عليكم الا تواصلوا معايا في الرقم اللي كيبان لكم في الفيديو، وكذلك اللي عنده شي طلب سواء ارض فلاحية صغيرة كبيرة، فيرما او شقه بمدينة بن سليمان، بوزنيقه، نواحي الدار البيضاء المحمدية. فراه الحمد لله عندنا كلشي موجود، ما عليكم الا تواصلوا معايا. نتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله مع عقار جديد، والى اللقاء. نخليكم مع التكملة ديال الفيلا من الداخل.